اخطاء في العقار. الفيديو غادي نهضر لكم على واحد القصة حقيقية اللي وقعت في مجال العقار. كاين واحد السيد كنت لقيت معاه هذه يعني مده لا باس بها. هاد السيد كان داير يعني الدار ديالو في البيع، ونهار يعني مشيت نشوف هاد الدار هادي كانت يعني موقع مزيان ودار مزيانه ويعني finition مزيانه. الزيارة ديال العقار كانت يعني في المستوى، والسيد حتى هو ما يعني عاطي جميع المعلومات على هذاك العقار، وما كان حتى شي مشكل. يعني ملي كتجي تشوف العقار ولا ملي كتجي تطلع عليه ولا كتشوف المعلومات ما كاين حتى شي مشكل. ولكن من جينا نهضروا على الثمن كان واحد المشكل.